This is a free music recorded by Joe Guitar to Iraqi people, and it's a property of IraqiWave.com. If you notice anyone selling this music, please report it to joe@IraqiWave.com. راح احكي لكم قصة تخوف، هذه تحجوها جهالكم قبل ما ينامون، وان شاء الله ابد ما يتعقدون. انا اتذكر صديقي يوم الخميس لما كان يريد ينوم ولده، كان يعطيهم كل واحد بيك ويسكي. هسه ما شاء الله الولد كبروا وكلهم مخابيل. راح احكي لكم قصة حياتي من يوم تزوجت الى يوم مماتي. حبيت واحدة اسمها سعدية، حلوة كلش عبالك فرنسية، تكنس وتغسل هدومي، تطبخ لي وما توجع لي بلعومي. رجعت فد يوم للبيت وكنت متونس وبالباكيت، قلت اعوف صديق السوء وشره، اباوع اشوف مرتي قدام التلفزيون تتفرج فيلم السهرة. قلت لها وين الاكل يا مريه؟ قالت لي امشي لا تتامر علي. شلت السكينة وذبحتها وبيدي انا قصيت رقبتها، حتى لا حد يسمعني. شغلت شوية موسيقى وشلتها ودفنتها بالحديقه. جو جيتار. يما علاوي يما يخوف، يما علاوي يما يخوف. رحت على ابوها قلت له عمي بنتك عافتني. قال لي لا دير بالك ابني، راح ازوجك سنية حتى تنسى هموم سعديه. فتزوجت سنية ولو تشوفون شلون طابوقه طاحت علي. هذه لا تعرف تطبخ ولا تكنس، كل ما اقولها ايش تسوين تقول لي دا ارقص. قلت لها الخميس اليوم تعالي، قالت لي روح انت فد واحد سرسري. رحت جبت البندقية ضربتها طلقه، اجى شوية دم علي. اخذتها ودفنتها يم اختها بالحديقه حتى لا تضوج، على الاقل يكون عندها صديقه. رحت على ابوها وقلت له عافتني، قال لي والله ابني انت شقيتني. IraqiWave.com. Joe Guitar. يما يخوف، يما علاوي يما يخوف. قال لي هاي بنتي صغيرونه تزوجها وهي حلوة عبالك بزونه. تزوجنا وكل شي كان تمام، الى ان فد يوم كنا نتفرج فيلم العادل امام. باوعت علي وقالت لي تاكل حلا؟ قلت لها جيبي احسن ما يندب المزبله. اكلت شوية وبطني قامت توجعني. باوعت علي وقالت هذا كله مني، اني حطيت لك السم بالصينيه وراح تكون موتك على ايدي. واني اختنقت وبعد ما اقدر اتنفس وبعد ما اقدر احكي عبالك اخرس. الى ان قعدت من نومتي وكنت مسويها على نفسي من خوفتي، وما كان اكو لا سنية ولا سعديه ولا ذيك البومه الاخيرة، وكان كله حلم واني كنت بيه عبالك بطل فيلم. وعاشوا عيشه سعيدة. يما علاوي يما يخوف. IraqiWave.com. Joe Guitar.